مشكلة المطر. صراحة كان يوم متعب وايد، بس أهم شيء إني خلصت أشغالي ولو إن المطر بهدلنا حرفياً. الحمد لله ريحنا. انت منو؟ أكومة؟ شو انت؟ شو مسوي في عمرك؟ راد من حفلة الهالوين؟ أكومة؟ منو أكومة؟ شو السالفة؟ من دارك هادو لمصاص دماء؟ دارك هادو منو؟ أنا أقول لك أنا دراكولا. دراكولا؟ زين انت شو تبغى مني؟ أنا كنت راقد طول هالسنين والحين قمت من سباتي وأباك تسوي لي شيء. زين شو تبغاني اسوي؟ أباك تراجع لي لعبة. زين هي تعال المراجعة، لأن هذه لعبتي، خفت يمكن بنص دمي أو ما شابه. من هالحمار اللي بيوص دمك مثل ويك خايس؟ أوكي المهم شو تبغاني أراجع؟ أباك تراجع قصتي وماضي، وهي من السلاسل اللي أنت تحبها وغيرك، اللي هي كاسلفينيا. كاسلفينيا؟ خيار ممتاز الصراحة، أبشر خل الموضوع علي. بس لحظة، ما عندي المجموعة كاملة، وين أجيبهم؟ أنت غبي؟ أنا بوفر لك إياها. أوكي راح نبدأ الحين. لحظة، أنت ايش جالس تشرب؟ أشرب شاي كرك. يعني دراكولا شو يشرب يعني؟ أكيد هذا دم بارد ولذيذ. أوكي دم، أوكي يلا ما علينا. أنا من عشاق سلسلة كاسلفينيا، وهي من السلاسل المحببة عندي. للعلم نحن تكلمنا عن أجزاء لينياس في أول قسمين ومن حلقتين السادسة والسابعة. أنا أقترح أنكم تتابعونهم قبل ما تتابعون هالحلقة. على كل حال هني بنتكلم عن الأجزاء اللي نزلوا بعد هذيل، وبنركز أكثر شيء على أجزاء ال16 بت، لأن هالأجزاء لها الشعبية والأخرى. أنا أدري إن البعض يباني أتكلم عن سيمفوني أوف نايت تحديدا، بس ما يصير نتكلم عنها قبل ما نتكلم عن الأجزاء اللي نزلوا قبله. طبعا سيمفوني أوف نايت ينهى دور قريب، لا تحاتون. المهم نبدأ على بركة الله. هانتد كاسل. نزلت أول نسخة متطورة عن نسخ ال8 بت في سنة 1988 حصريا على جهاز الأركيد باسم هانتد كاسل، ونزلت على البلاي ستيشن 2 في 2006 فقط في اليابان، لكن حاليا متوفر في المتاجر الرقمية. عموما هاللعبة بشكل عام مش موجودة بالخط الزمني بالسلسلة وما لها علاقة فيها، بس مجرد لعبة كاسلفينيا فرعية مستهدفة لمحبي الأركيد. تلعب سايمون بيلمونت ومهمته هي إنقاذ عروسته من دراكولا.
تعرفوا نفس المنكر والرومانسية المعتادة بالألعاب ذاك الوقت، بس هالشيء مش راكب على سلسلة كاسلفينيا. دراكولا هدف السيطرة على العالم، ليش يخطف بنات الناس؟ انت ما يخصك. بس بعد لازم الواحد يسأل، شيء بديهي. ما يبالها ذكاء. ليش الاشرار في الالعاب الثانية يخطفون البنات؟ انا نفس الشيء. انت لازم يكون عندك طموح اكبر. اوكي، خل نكمل. المهم، اللعبة كالعادة اكشن من الجانب المتحرك، فيها اغلب الاساسات من العاب الكاسلفينيا مع بعض الاختلافات. السلاح الرئيسي هو الصوت، وبعدين يتطور السلسلة واخيرا يتحول سيف. هذا الشيء غريب لان جماعة البلموت عمرهم ما استخدموا السيوف كسلاح رئيسي على الاقل، وحتى الاسلحة الفرعية مختلفة. على سبيل المثال انقبلها هني انحطت بدال هولي ووتر، والبوب رينج او العصا المرتدة خذت مكان الكروس، وهكذا. الجرافيك سوداوي ومميز، بس مرات تحسه طالع بشكل غريب، وبالاخص في المرحلة الثانية. الساوند تراك جدا ممتاز بدون شك. مشكلة اللعبة انها صعبة بشكل لا يصدق، هذه حرفيا اصعب لعبة كاسلفينيا. صعوبتها ما وقفت على المراحل، اذا مت لمرة واحدة بس راح تنتهي اللعبة، وما في حيوات او حتى متابعات. يعني لعبة عادي مستحيل يخلص مرحلة واحدة. لهذا انا انصح بالنسخ الرقمية الحالية، في نقاط التوقف اولا، وثانيا في كل محاولة في زر يكبر طاقتك بشكل اكبر من المعتاد، وتضغطها 3 مرات وخلاص تصير كبيرة. هني بيكون كافي انك تتجدم فيها وتخلصها. اكبر عيب ينافس فيها انك يوم توصل لاخر مرحلة، المرحلة هذه بس عبارة عن جسر، والجسر هذا شطولة، ومصيبة الخفاش يطلع لك كل شوي. اذا ضربته بيأخرك اكثر، لين ما تضطر ان تخليه يضربك لين ما توصل دراكولا. صاحب الليفل ديزاين مال هالمرحلة يباله ضرب. عموما يوم توصل عند دراكولا بتمشي حالك وياه. هالنسخة حلوة، لكن ما انصح بنسخة الاركيد الاصلية. سوبر كاسلفينيا 4 نزل الجزء الرابع من السلسلة في سنة 1991 على جهاز السوبر نينتندو. طبعا سموها سوبر كاسلفينيا 4 تماشيا مع المسميات باقي الألعاب، نفس سوبر ماريو وورد وسوبر ماريو كارت وسوبر مترويد وغيرهم، لكن المسمى العام هو كاسلفينيا 4. ما نشوف فايدين يسمونها سوبر كاسلفينيا 4، لكن رغم هذا واحد يمكن بيلخبط. إذا هذه اسمها سوبر كاسلفينيا 4، المرء راح يتساءل وين سوبر كاسلفينيا 3 أو سوبر كاسلفينيا 2؟ المهم، عارف اني دققت وايد على مسألة العنوان. خلينا نرجع للعبة. اللعبة للعلم ما تعتبر تكملة للقصة او حتى بريكول، وانما هي ريميك للجزء الاول على نيس، فما ادري ليش رقموها برقم 4. كانوا يقدرون يسمونها سوبر كاسلفينيا وخلاص. على العموم، اللعبة حالها حال العاب الكاسلفينيا الكلاسيكية، مقاتل من سلالة بلمونت ناوي يقضي على دراكولا. المميز بهاللعبة انها استخدمت رسومات مميزة وسوداوية جدا، والراكبة بشكل كبير على اللعبة، وبصراحة طالعة جميلة جدا. وحتى الساوند تراك صار شوي هادي اكثر، لكنه اسطوري. لا ننسى اللحن المرحله الاولى، واللي هو اللحن الرئيسي حق شخصيه سايمون بلمونت. اسمعوا بس. اللعبة هذه بصراحة تحفة فنية حرفيا. بالنسبة للجيم بلاي فهي تستخدم طبعا نفس الأساسات الموجودة بكاسلفينيا 1 و 3، لكن في إضافات عليه طبعا. قبل ما أتكلم عن الإضافات، تصحيح لمعلومة اللي ذكرتها في مراجعتي للجزء الأول. الأرقام اللاتينية هني تعطيك فرصة أنك ترمي السلاح الفرعي لأكثر من مرة في وقت واحد، يعني إذا كان عندك رقم 2 بتقدر ترمي سلاحين كحد أقصى، وهكذا. بالنسبة للإضافات، سايمون هني يقدر يضرب بالصوت في عدة اتجاهات، مما يسهل عليك القضاء على الخصوم اللي يطلعون فوقك أو غيره. إذا كنت على الأرض بتقدر تضرب في كل الاتجاهات ما عدا الضربة السفلية اللي تقدر تسويها إذا كنت ناط. للعلم أنت أول شيء بتبدأ بصوت جلدي، وبعدين يتطور السلسلة في نهايتها كرة شوكية، وأخيرا بيتطور للسلسلة أطول. هالنظام شفناه بالجزء الثالث. البعض بيسأل كيف تستخدم الأسلحة الفرعية؟ طبعا على زر كتف R، وبصراحة هالنظام ممتاز، لأنك يمكن بالغلط ترمي سلاح فرعي في الحالة إذا ضغطت الترتيب الغلط. من القدرات الأخرى اللي يقدر يسويها سامون إنه يدور الصوت أو السلسلة، وتقدر تتحكم بحركة السلسلة
يوم تلف بحركات معينة باسم التحكم. طبعا لازم تكون ضاغط على زر الضرب عشان تدخل بهالوضعية. أحسن شيء في هالحركة إنها بتفيدك بشكل كبير ضد رؤوس الميدوس المزعجة. علاوة على ذلك سايمون يقدر يتعلق على بعض الخواتم اللي تكون ثابتة بالمراحل ويتأرجح فيها. الحركة اللي وايدين يحبون يسوونها هي حركة المشي على السلالم بالمقلوب. الحين منو البقر اللي بيمشي على الدري بالمجلوب؟ ليش جماعة البلمون كذي أغبياء؟ يا أخي نشلي اسأل اللي يحبون يسوون الحركة هذه. المهم ما علينا. للأمانة ما أعرف شو الهدف منها، بس يمكن يشوفونها حركة مميزة. اللعبة بعد استغلت قدرات الجهاز بشكل ممتاز، وهي من الألعاب اللي استخدمت تقنية مود 7 في بعض المراحل، مما يعطي خلفية حلوة في بعض المراحل، وحتى في المنصات تم استخدام هالميزة بشكل جميل. عموما هالجزء قدم قفزة كبيرة جدا من ناحية الجيم بلاي، وبتحكم أفضل بأشواط. نفس ما ذكرنا رسوم جدا جميلة وسوداوية ومجرد تحف فنية. اللعبة بشكل عام مش صعبة نفس الجزء الأول والثالث، وما فيها لغاز مبهمة نفس الجزء الثاني، لكن رغم ذلك بتواجه شوي صعوبات وتحدي. ما راح أكذب عليكم إذا قلت أن اللعبة مسلية وممتعة لحد كبير. حتى هاللعبة مرشحة كأفضل لعبة على جهاز السوبر نينتندو، وبدون شك أي مالك الجهاز لازم ياخذها. كاسلفينيا بلاد لاين. هالجزء هو أول جزء من السلسلة اللي ما يتم ترقيمه. كونامي أصلا ابتعدت عن الترقيم وقررت تخلي كل إصداراتها الرئيسية بغض النظر عن ترقيمه ولا لا. عموما هالجزء نزل في سنة 1994 على جهاز السيجا جينيسيس، واسمه باليابان فامباير كيلر، وفي أوروبا كاسلفينيا نيو جنريشن. الغريب من هالنسخة تحديدا الأسماء فيها تختلف في الأقاليم ثلاثة. اللعبة على خلاف الألعاب الباقية داشة في أجواء مختلفة عن باقي السلاسل وبأسلوبها الخاص. أول شيء بتلاحظونه هو الأجواء السوداوية والكئيبة، لكن طبعا بشكل إيجابي ومش سلبي عشان ما حد يفهمني غلط. لاحظوا دمويتها يوم تشترون زومبي وبعض الرؤساء وحتى الجثث المتعلقة هني. بصراحة هم صوروا أجواء كاسلفينيا صح. عموما بالنسبة للعبة فهي بنفس أساسات الألعاب الماضية وما يحتاج نعيد نذكرها من جديد، بس بنذكر شو الإضافات والاختلافات. هالمرة حطوا شخصيتين قابلتين للعب. الأولى هي جون موريس والثانية هي إريك ليكارد. جون موريس يستخدم نفس الصوت أو السلسلة اللي يستخدمونها عشيرة البلمونت، هو بالواقع من العائلة اللي لها صلة قرابة بهالعشيرة. هو يستخدم نفس أساسات شخصيات بلمونت تقريبا، لكنه يقدر يضرب بس بزاوية فوق ويضرب تحت فقط في الهواء. رغم هذا هو يقدر يتعلق على السقوف دون الحاجة للخواتم الخاصة وينفس الأعداء أثناء ذلك. بالنسبة لإيريك ليكارد سلاحه الرئيسي هو رمح ألوكارد. اللي بيسأل شو دخل ألوكارد بالموضوع، ألوكارد سلم هالرمح حق إيريك لأنه كان واثق بقدراته وأنه يقدر يدعم عشيرة بلمونت أو غيرهم في القضاء على دراكولا. عموما نظام لعب إيريك مختلف شوي عن جون موريس. هو يقدر يشحن القفزة وينط نطة عالية، وهو شخصية مناسبة حق المبتدئين، لكنه ما يقدر يضرب الزوايا وإنما بس تحت إذا كان ناط. اللعبة واضح نفس ما شفتوا إن فيها نفس أساسات اللعب بالأجزاء الماضية وما يحتاج ندش في التفاصيل أكبر، لكن تغييرات طبعا اللي طرأت إنهم شلوا سلاح الكروس وبدلوه بسلاح البومرينج أو العصا المرتدة. مو بس هذا، في حركة تقدر تسويها إذا ضغطت فوق زائد زر السلاح الفرعي، بتقدر تسوي حركة خاصة حق السلاح الفرعي، لكنه طبعا بيستهلك قلوب أكثر. حتى في تطوير خاص حق الصوت أو الرمح بحسب الشخصية تلعب فيها ويخلي سلاحك متوهج. وإذا سويت حركة خاصة أثناء هالوضعية بدون ما تاخذ سلاح فرعي بتسوي هجمة قوية تضرب كل عدو في الشاشة. هالجزء ضاف تنويع أكثر بالجيم بلاي، وحتى تقدر تغير في مستويات الصعوبة إذا دخلت على الأوبشن وتزيد عدد الحيوات. هذه ثاني لعبة كاسلفينيا بالسلسلة اللي فيها تعدد الصعوبات. أول لعبة كاسلفينيا دعمت هالشيء هي كاسلفينيا الجزء الأول النسخة اليابانية على الفاميكوم، لكن رغم ذلك راح تواجه تحدي حتى على مستوى الصعوبة السهل. بالنسبة للمراحل اللعبة فيها نظام تعدد الطرق، وفوق هذا في رؤساء مصغرين يطلعون في نص المراحل. خلينا نتكلم عن الرسوم. الرسوم بصراحة ممتازة جدا جدا، وكل شيء ملون بشكل جميل، وحتى الحركة والانيميشن لدى الشخصيات وحتى خلفيات المراحل متقنين. وهاللعبة بصراحة استغلت قدرات الجهاز بشكل ممتاز. ما يحتاج حتى نتكلم عن الموسيقى. هاللعبة تحمل ألبوم موسيقي ملحمي وينعلق بالذاكرة، وفي طبعا ألحان أيقونية من الأجزاء الماضية. عموما هاللعبة تعتبر أحلى لعبة كلاسيك فينيا لدى الكثير من العشاق، نظرا لنكهتها الخاصة والجيم بلاي الممتع والمتنوع بشكل كبير، مما يخليك ترجع تلعبها لعدة مرات.
أكوماجو دراكولا. لاحظوا اني قلت أكوماجو دراكولا مو بكاسلفينيا، هذا اسم اللعبة اصلا باليابان. انا قلتها بالياباني لان هالنسخة صدرت فقط في اليابان، وعلى جهاز بي سي مو بوادين سمعوا عنه او حتى اشتروه. هالجهاز هو البي سي شارب X86000. الاسم غبي ومو متفاجئ ان هالجهاز مش معروف. عموما هذا مش موضوعنا. نزلت هاللعبة في سنة 1993، وللعلم هاللعبة تعتبر ريميك ثاني للجزء الاول من كاسلفينيا. بجدية كم ريميك لازم نشوف؟ ليش ما نشوف ريميك للجزء الثالث مثلا؟ المهم اللعبة طبعا من بطولة سايمون بلمونت، وعنده نفس الاساسات من سوبر كاسلفينيا، لكنه ما يقدر يدور السلسلة او الصوت ماله، وما يقدر يضرب في كل الاتجاهات اذا كان على الارض. اللعبة تشبه نسخة الانيس على الاقل في المراحل الاولى، لكن في اختلافات كبيرة بتطلع بعدين يوم تكملها. الرسوم سوداوية وجيدة، والموسيقى طبعا ممتازة. للأمانة ما في شيء نتكلم زيادة عن هالنسخة، لكن بغيت أحذر إن هاللعبة بالغة الصعوبة وما بتقدر تخلصها بهالسهولة. في سنة 2001 نزلت لعبة كاسلفينيا كرونيكلز على جهاز البلاي ستيشن 1. إذا تعتقد إن سيمفوني أوف نايت هي اللعبة الوحيدة اللي نزلت على الجهاز ففكر مرة ثانية. عموما هاللعبة هي إعادة إصدار لأكوماجو دراكولا على جهاز الشارب. في نسختين موجودات بهاللعبة، النسخة الأصلية على جهاز الشارب والنسخة المعدلة. التغييرات اللي طرت على النسخة المعدلة هو شكل سايمون. للأمانة أنا مو بفهم ليش غيروا شكله هني جدا سيء برأيي. وين تصميم الكلاسيكي البربري؟ عموما من التغييرات انهم عدلوا بعد في الليفل ديزاين بشكل بسيط، وحتى في الرسوم والساوند تراك جدا جبار. سايمون هني يقدر يتحكم في نطته على عكس اللعبة الأصلية. وغير هذا هالنسخة تم تسييرها بشكل أكبر. هذا كل اللي أقدر أقول له عن هاللعبة، وهي بشكل عام لعبة جيدة، لكني ما زلت أشوف سوبر كاسلفينيا 4 وبلاد لاين أفضل منها. مشكلة هاللعبة نزلت أثناء ما العمالقة اللي ذكرناهم نازلين قبلها، بالإضافة إلى جزء روند اوف بلاد، وهذه كانت أقل مستوى بينهم مما خلاها منسية نوعا ما. لكن في كل الأحوال هذا ما يخليها اللعبة سيئة بأي شكل، وهي ما زالت ممتعة ولازم أي فان لكاسلفينيا ياخذها. أوكي، بهذه الطريقة خلصنا وراح نختم إن شاء الله. لحظة، للحين ما خلصت قصتي. بنشوفكم في القسم الرابع.